السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذه الحادثة وقعت في 12 من شهر أكتوبر عام 1972، عندما كانت الطائرة رقم 571 التابعة للسلاح الجوي الأوروغواياني متجهة لسانتياغو، وتحمل على متنها ركابا وهم بعض الطلاب وأعضاء فريق اتحاد الرجبي أولد كريستيانز الذي كان مقررا أن يلعب في تشيلي. وبسبب سوء الأحوال الجوية حدثت اضطرابات سيئة ومتتالية لتنتهي بسقوط الطائرة فوق جبال الأنديز في منطقة نائية حيث لا يوجد سوى البياض، لا شيء غير الثلج والبرد والجبال الشاهقة، ودرجة الحرارة 40 تحت الصفر. وهنا حصر الناجون من السقوط بعيدا كل البعد عن العالم. ومات أثناء هذه الحادثة المؤلمة 29 راكبا، أما بسبب التحطم أو بسبب البرد والجوع أو كليهما معا. والمرعب أكثر من البرد والتجمد هو الجوع. مع مرور الأيام نفض منهم الطعام الذي كان معهم، فصبروا حتى لم يبق لهم من صبر ولا أمل في الإنقاذ ولا النجاة، فما كان منهم إلا أن يعتمدوا على أنفسهم للنجاة. والطريقة الوحيدة وهو حل صعب وقاسي ومقزز وأن يأكلوا لحم زملائهم المتوفين الذين كانوا جثثا متناثرة حفظت أجسادهم بسبب الثلج القارس، فأرغموا أنفسهم على أكل لحم البشر، وهذا كان سبب نجاتهم. كما استعملوا جسم الطائرة المحطمة كمأوى ضد الرياح والبرد وتساقط الثلج لتدفئة أجسادهم. وقد اعتبر بعض الناجين هذه الحادثة كابوسا دائما رغم نجاتهم، وأطلق بعض الناس على هذه الحادثة معجزة جبال الأنديز. وقال كارلوس بايز وهو أحد الناجين: أعتقد أنها كانت بالأحرى معركة طبيعية للإنسان من أجل البقاء على قيد الحياة. وقال أحد الناجين لصحيفة بريطانية: لو كنت أنا من مات لوددت أن أقدم لحمي لأصدقائي. أخي المشاهد، لو كنت مكانهم هل كنت ستأكل لحم شخص آخر لتعيش؟ اسأل نفسك. إن كنتم تريدون أن تعيشوا أحداث هذه القصة الحقيقية يمكنكم مشاهدة هذا الفيلم عن القصة بتفاصيلها. اسم الفيلم اللايف. أشكركم على مشاهدة الفيديو، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.